Okay guys، هلا انه صار في شي غلط، فانا انه نزل فيديو وكبست شغلة غلط، خلصت الفيديو كله. فهلا نحن صبغناه باللون الابيض و okay خلصنا. Okay ما راح حضر الجزء الاول، يروح رح احضره. وهلا حنغير تصاميم. Decorate her salon. Okay اول شي ندهن الحيطان. Color diet. فينا نكبره ونصغر، نكبره ونصغر، ما في الوان غير، ما في شي عم يتغير. هياها. Okay guys، اول شي نحط هيدي. بدي احط لون واحد، بدي اياه يكون حلو. هيدا هيدا حلو، بعتقد هيدا حلو. Okay هيدا هلا حلو، عجبني. نروح على اللي بعده. تعال إلى عالمي من الأحد إلى الخميس السادسة. Guys دعاية، sorry على الدعايات اللي عم تجيني. Guys هلا صار فينا نكفي، هلا صار فينا نكفي. هيدا حلو، هيدا حلو. شفتوا شو بيلبق؟ اللي بعده. Help baby decorate her salon. Those are هلا بنبلش بالمراية. هي ولا هي ولا هي ولا هي؟ very nice. Love it. هي هي المراية كمان حلوة. هي حلوة، هي حلوة. اللي بعده. Help baby decorate her salon. خلينا نبلش باللمبات. That's some pretty lights. Cat Edward، Cat Edward مكتوب. إيه، ما بعرف، اللي بيعرف English يقرا. Cat Edward يعني بسة، at يعني عند الأرض. ما فهمت أنا كيف إلا عربي، بس يلا على اللي بعده. Help baby decorate her salon. هلا بنعمل كرسي. Chair. ما بدفع مصاري عشان. Okay هي عجبتني أنا. Help baby decorate her salon. حاليا نحن هلا خلصنا كل شي. Okay هلا حنعمل اللي بتعمل لهم شعرهم وهيك، هنغير لها شكلها. The best outfit for me, please. Thanks. Nice، قالت لي nice، حلوة. Wow، لازم تقلي wow ولا حاجة. إذا وقفت guys يعني في دعاية. Okay guys هلا صار فينا نكمل. أنا حاليا بس عجبني ها إنه لونه أبيض، وأنا بحب اللون الأبيض بشكل مو طبيعي. والله ستنا بدان بحن. هيدا وهيدا عجبوني، بس هي ما عجبتني معهم. كلن سنسال مثلا مثلها. حلو حلو. طيب مثل ما بدك. بلشنا نخلص، بلشنا نخلص. هيدا حلو كانت لبسيته بعقد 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 بعقد. ايه اهلين يا. خلصنا. You're the best. هلا بس تخلص بتشوفها. شو وين منى؟ لحظة guys، رقوا شوي. فهيدا ال decorate اللي عملناه هيدي المرة، هي المرة الأولى اللي ظبطناها. هي البنت الصغيرة أو بنت كبيرة بس هي شكل صغير ما بعرف، بس هي بيريل. لحظة لحظة خليني نسمع اسمها. هي اسمها بيرل، هي اسمها مايا. هي مايا اللي بتشتغل بشارون وهيك موظفة. هي بيريل، هي ليسا، هي روكي. روكي. وهيدا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم اشتركوا بالقناة، تحطوا like، وفعلوا زر الاشعارات، وما تنسوا تعملوا share ما كل اصحابكم، يعني بعتوها على الواتساب، تعملوها على كل شيء تبعتون، بس بتكبسوا كلمة share بيعطوكوا واتساب وهيك اشياء. ف please اشتركوا بقناتي لاني بس عندي 1 follower على اليوتيوب، وانا ضليت شي ساعة منتج واعمل كتير واتعب على حالي بس عشانكم. ف please اشتركوا بالقناة، ويلا bye.